رب صل ثم صل أبدا بجاه سيدنا أحمد التجاني يا رب صل ثم صل أبدا بجاه سيدنا أحمد التجاني إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين بالمبين أزوج للما أريد بالمبين جرالي أريد ما أريد بالمبين سيدوج للما أريد بالمبين سيدوج للما أريد بالمبين سردم أريد ما أريد بالمبين سردم أريد ما أريد بالمبين سنمال أريد ما أريد بالمبين سنمال أريد ما أريد بالمبين ما أريد بالمبين يرجم أريد ما أريد بالمبين سرمان أريد ما أريد بالمبين سرمان أريد ما أريد بالمبين تملك أريد ما أريد بالمبين الله والله أريد ما أريد بالمبين الله والله أريد ما أريد بالمبين سردم أريد ما أريد بالمبين غير أريد ما أريد بالمبين ما أريد بالمبين أنيل بالمبين سار سار أنيل ما أنيل بالمبين بلال أنيل ما أنيل بالمبين بلال أنيل ما أنيل بالمبين أجري أنيل ما أنيل بالمبين أجري أنيل ما أنيل بالمبين أيضا أنيل ما أنيل بالمبين أنيل ما أنيل بالمبين سنواني أنيل ما أنيل أنيل ما أنيل أنيل ما أنيل سوق أنيل ما أنيل سوق أنيل ما أنيل سوق أنيل ما أنيل تبي أنيل ما أنيل أديا أنيل ما أنيل أديا أنيل ما أنيل تنجا أنيل ما أنيل تنجا أنيل ما أنيل سيق أنيل ما أنيل سيق أنيل ما أنيل سيق أنيل ما أنيل زرو أنيل ما أنيل زرو أنيل ما أنيل تبي أنيل ما أنيل جلي أنيل ما أنيل فول أنيل ما أنيل فول أنيل ما أنيل لبيج أنيل ما أنيل نرجع أنيل ما أنيل لبيج أنيل ما أنيل لكند أنيل ما أنيل لكند أنيل ما أنيل لكند أنيل ما أنيل علي أنيل ما أنيل علي أنيل ما أنيل الله يا أنيل ما أنيل الله يا أنيل ما أنيل الله يا أنيل ما أنيل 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 ما أنيل أنيل ما أنيل أنيل ما أنيل أنيل ما أنيل على بيت أنيل ما أنيل بلي أنيل ما أنيل لانغال أنيل ما أنيل أركي أنيل ما أنيل أودني أنيل ما أنيل بيبي أنيل ما أنيل بيبي أنيل ما أنيل دين أنيل ما أنيل دين أنيل ما أنيل دين أنيل ما أنيل أيام أنيل ما أنيل أيام أنيل ما أنيل أيام أنيل ما أنيل أيام أنيل ما أنيل على بيت أنيل ما